وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. رئيس هذه الحفلة وإخواني الأحبة، أريد أن ألقي أمامكم خطبة عربية وجيزة حول الموضوع المحدد: قضية فلسطين. أيها الإخوة، ما زلنا نسمع منذ مدة أطول الأرض في فلسطين، القدس من الطغاة والبغاة. إنها تحت القوة الصهيونية، تعتدي على أهلها وسكانها ويحاول عليها سيطرة بالقوة والحيلة. إن أرض فلسطين التي فيها أمن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بالأنبياء والرسل، ومن هنا عرج به من المسجد الأقصى إلى السماوات العلى. إن أهالي فلسطين ينتظرون رجلا مكوارا بطلا مقداما باصلا يحرر القدس من أيادي الظالم الغاصبة. أيها الإخوة المؤمنون، لا بد لنا أن نهيئ أنفسنا لتحرير القدس من أيدي الطغاة والبغاة الذين يريقون على أنهار الدماء على أرض فلسطين. كم ظلما واعتداء يتعرض له أهالي فلسطين. إن أهالي فلسطين تدعوننا وتنظر إلينا نظرة عمل ورجاء، ولكن نحن نكبون على أعمالنا وأشغالنا وهمومها وأعينها تفيض من الدمع، ليست لا راحة ولا طمأنينة. أيها الإخوان، أسألكم سؤالا يبتكي رجال فلسطين: القدس. فللأسف الشديد القلق البالغ، إننا ناعمون في نوم الغفلة. أيها الإخوة المسلمون، المسجد الأقصى رقابنا في هذه الرقاب مستعد أن تقطع في سبيل الله لنحمي هذه المسجد، ولا نترك هؤلاء القردة والخنازير وأبناء القردة والخنازير. أين أبطال الأمة؟ كما كانت المشارق والمغارب في كل بلد الحكام والمحكومين، الرجال، النساء، الشباب، كل الأمة الإسلامية. كما كانت المشارق والمغارب كل الأمة الإسلامية. أيها الأخوان، إذا صرحنا أطرافنا في تاريخ أسلافنا وجدنا هناك صلاح الدين أيوبي الذي كان رجلا مكوارا فارسا، كان بريق دماء اليهود وحرر أرض في فلسطين القدس من الطغاة والبغاة والجنار الجوابرة. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.